تيني غديا حملو ما تتصاد تضصى تشبح الاسفلو حمل ما تهضرض كاد تيني غديا حمل ما تتصاد تضصى تشبح الاسفلو تقول ما تتصاد الساغ ولدلك يدير حمل ما تهضرض يتحول فوق سوري ويدينا أولي متولي انت كولي كوكمين يقل ذا شلا وذاك يضكاني دي مقيم. مازالت تلول في الغرض شوفاضي وسويس ما تلول في الغرض شوفاض حسوك مازالت تلول في الغرض شوفاضي وسويس ما تلول في مازالت يلول غير ماشي ديك يميني كبويني تزوني ساعاتي نفد يستقصير فين مازال ديرو المكرور كامل ولي وقف الزوني الصراحة ما تديني. في كل ما يتفصل حمل غادي وحدي في كل ما يتفصل ذكرها غزر غير غشيم في كل ما يتفصل تتغي ولدك المدير في كل ما يتفصل تعرف على وثنك ذكرها حمل حمل غويدي شبان غوري الوسط يشفى يتدسن كثير حمل ما تهضر كادتيني غادي حمل ما تتصاد تصاد تشبح تسفلو حمل ما تهضر كادتيني غادي حمل ما تتصاد تصاد تشبح تسفلو في كل ما تتصاد تساغ ولدنك حمل ما تهضر يتحول فوسولي ويلير يا ولي ماذا ولي انت كولي كوكمين يقول ذا شداو ذاك يغكاني ديما قيمة. شكرا. يعطيك الصحة. واليوم غنيت لنا الامرأة وحب للامرأة في هذا العيد السعيد، واش تقدر تقول للمرأة؟ واش نقول للمرأة في اليوم سعيد؟ bon bonne fête à ma mère, à toutes les mères, à nos sœurs, à ma femme et à toutes les femmes. Voilà. إن شاء الله d'Algérie et du monde entier, pourquoi pas. ان شاء الله. اليوم على بالك قلنا باللي قلنا لضيوفنا والجمهور اللي راهو معنا، قلنا رايحين نستضيفوا اليوم سيموح كما قالوا نحن نعرفوه سيموح بصح عمرنا ما شفناه. يعني عندك ما شاء الله 9 البومات والعشر راهو ماجي، بصح jamais يعني عمرك ما طلعت على تلفزيون، وحتى الاشرطة تاعك عمرك ما حطيت فيهم الصورة تاعك. إيه انا نقول انا نظن الفن موش صوره، الفن صوت، والفن صوت وكلمات واحساس. هذا هو من بصح علاش سميت حتى 2010 وبرنامج اهاليل؟ Bon, c'est une émission que j'ai vue qui m'a plu et c'est un destin de parcours, je crois, je sais pas, مكتوب ولا je sais pas كيما نقول لك. كيفاش كان ال déclic؟ يعني شفت اهالي قلت هذه الحصة نطلع فيها، ولا يعني حسيت انه في 2010 لازم تتعرف بجمهورك وجمهورك يتعرف عليك؟ كاين هذا aussi، كاين aussi الجمهور، كاين بزاف اللي يقول لك شكون هذا، واحد شكون هذا، شكون هذا. bon، il est temps de je الناس يعرفوك. voilà، الناس يشوفوا شكون، بلي ما انسان بسيط normal مش قلت من قبل انه ان مهمتك انت ان الصوت والاحساس يوصل للجمهور. واش رايك في الفنانين الجدد اللي يستعملوا الكليب والفيديو كليب باش الناس يعرفوهم، ولا الصوت ما يكونش حاضر دائما؟ C'est des conceptions, c'est des conceptions، مواقف، des angles de vue. كل واحد كيما يشوف، كل واحد كيما هي يحس، كل واحد كيما هي واحد يحب يوري روحه والاخر يحب يوري الخدمة ديالو. Donc الواحد كيما مادامك انت تغني الاغنية القبائليه، كما نقول لك la chanson de texte engagé، واش رايك في الساحة تاع الاغنية القبائليه اليوم؟ كيما يقول لك، كاينين اصوات، كاينين il y a des textes côté، attention، parce que انا beaucoup plus porté sur la chanson à texte، c'est-à-dire لازم يكونوا كلمات، لازم يكونوا كلمات. انا صبت في كيما يقول لك les، enfin je sais pas، nos aïeux، nos اللي سبقونا. voilà، سبقونا، فما نجمش نحسبهم واحد واحد parce que قرب قرب الميكرو. 10 سبعتين ما يكفوش. كاين بزاف، يعني الاغنية القبائليه عندها عندها بزاف، ماشي مجالات. ماشي قبائليه قبائليه، ف c'est-à-dire انا سمعت كلش. نشكرك سي موح لوجودك معنا. نعاود نتلاقاو بك من بعد شاء في الله. اغنية ثانية ونزيدوا نكملوا معك إن شاء معك الله. الدردشه. خليك معنا، ولدرك راح نستقبلوا